من تكينا. نحن طبعا معروفين، الناس ناس ولاية الجزيرة دي ناس كرم وجود وناس كريمين وناس معروفين. انا داير احكي لكم نكتة حصلت لواحد، دي اعتبرها مساهمة مني لناس تكينا. واحد عزم له ناس على ديك، الديك ده عمره 80 سنة غير الجمع والعطلات الرسمية. يا اخي من الله خيرك شفت لك ديك بيقح؟ ده ماشي زي من حالة ما كبر في العمر. طبحوا لون الديك ده زي الياي، ما في زول قدر ياكل منه لحمه لما الناس قامت يجروا الكراع ني وتجي راجع، يجروا الجناح ني ويجي راجع، الرقبة دي طمطك ني وتجي راجع. خلوه بيصمتوا بيقوا ناس شوربة بس يغمزوا وياكلوا. واحد جاو زعل زعل ما عادي، مشى البيت زعلان من الديك اللبن النكل ده، مشى البيت لقى عنده ضيوف، حتى البيت ما لقى اي حاجة. سال المرة في شيء؟ قالت لي ما في. عاين كده فكر جاي زو ما زعلان من الزول، نادى ولده قال له جانا تعال امشي لي عمك ده، قول له قال لك ابوي اديني ديكك ده فويت بديل ويجيبوا لك راجع.